التليفون وقع. بو جمعة. سهيل. مع مين كنت؟ شو وشنو؟ واش تا كديري فم؟ شنو نديرني في داري؟ هي جات عندك ولا؟ هيا عرضتهم. يا حوج. كي راكي؟ راني مليحة، تاك مليح؟ على بيا ماكش تبغي تردي عليا. ليش خفت؟ يسمى ذاك عندها بزاف راهي معاك فما سهير. اهلا هلا، كيفك؟ هلا ويحكي معك. شو قال اول شو؟ يعني عندي صار كثير وانت عندك. ايه صار لي كثير، وانا كنت اليوم بالعشاء. طبخت لهم اكل جزائري. وشوف عم بشرب، وانا عم بشرب شاي جزائري. منيح منيح. سهير. سمي الفيران. ديري لها les épices. ماماها راهي هنا ما كاش كيفاه. Les épices، les épices. ماماها راهي هنا ما كاش كيفاه. ما جاتش. ايه واه واه. سأليه هلا هو مع مين كان عم يلعب من شوي؟ بس نقول لك انا تبغوا ولا تكرهوا، اقسم بالله ماني مامن وراني دهشان. صح قولوا والله، قولي سهير انا نسقسيك. قولوا والله ما حكيتوا عليا. لا حكينا عليك. حكوا عليك. انا ندير جماية عليك. قولي والله. نحن هلا عم نتفق. ما مزيان رويده راهي بعيدة. نحن عم نتفق مشان انت لما تيجي دبي شو بدنا نحضر. وانا صار نجي. شو قلت يا ابو جمعه؟ وقيلا ما نجي ان شاء الله، سور نجي ان شاء الله. ان شاء الله. سهير منيحة؟ راني مليحة، تاك مليح؟ راني مليح شوية. الحمد لله. هلا كي مليحة؟ كثير منيحة لانه شفناك، بس نحن ناطرينك ايمت حتجي. شرب المي، شرب المي، شرب المي. والجمعة ايمت حتجي؟ والله صدقوني يا خوتي لا راني ماني مأمن وراني دهشان. الخلعة راهي تروح لي غير بشوية. شوية تروح الخلعة. شو غادي يقطع لك الخلعة ابو جمعه؟ سهير كيف احتاجت عندك؟ ما تريبونديش عليا. كيف احتاجت عندك سهير؟ عرضتهم عشاء. Normal ما فيها والو. قالت لي حابة ناكل ماكله جزيريه، قلت لها مرحبا بك ارواحي عندي. وراكم متعابين ومتعاشرين وكاع؟ لاباس، الدنيا بخير. طبعا. وتقعدوا كيما هكا ولا تتبدلوا؟ الله اعلم شو يعني. نضل هيك يعني. طبعا نحن كثير متفاهمين. خلص انت اول اثنين اخذت الضوء الاخضر. باي رويده. انا خايف من بعد تتبدلوا علي. ابدا. قولي والله ما نتبدل عليك. مش قررنا لازم يكونوا زوج برك في الساحة. كيفاه؟ يكونوا غير اثنين، كاينه ثلاثة لا اربعة. وذيك الطفلة المسكينة ذيك القليلة كي نديروا لها؟ معليش ربي يجيب ان شاء الله. ندبر لها واحد. ربي نضيع زوج على جل وحده. لا لا انا ما بغيتش نضيعكم كاع كيما راكم. ما بدي يضيعنا. نضيع انا وما تضيعوش انتوما. لا لا انا ضيع، انا نعرف بلي ضيع. هو مول الضراير والله ما يربي الصحة. ما عندك وين تضيع. ها؟ ما عندك وين تضيع. انا مادام كيتي على قيد الحياة انا عارف بلي حاجة ما تصراليش، بصح راني خايف. خايف عليا انا ولا هي؟ خايف على روحي. خاف على روحك من شو؟ من شو خايف على روحك؟ مضراير. لا لا، نحن رح ندير بالنا عليك. لا لا، انا متفائل بلي ان الضراير تاع ذروك تاع الوقت الحالي ما كيما الضراير تاع بكري، يعني تاع ذروك يعني متفتحات ويعني ويتفاهموا الامور يعني ويتقاسموا الحلوة والمرة مع بعضهم، انا عارف. خلص يا ابو جمعه، سهير رح تصير تعمل لك الاكل الجزائري وانا حاعمل لك الاكل السوري. كيلو عجبك الاكل؟ شو اسمه الاكلات؟ مسوم. اكلت مسوم، شوربة فريك، وشوربه فريك، بوراك، وبوراك، طاجين زيتون، وطاجن زيتون. والله هذه كلها الاكلات الجزائرية بامتياز. ايه والله طيبين كثير. باش تعرف حنة يديا. انا اللي عارف كل صباع بصنعه. راني عارف، انا راني عارف. بصح سهير، سهير انا ما نبغيش عليك، خليني نشوفك يا حواج على كي داير كاع فما. ها انا لين بدي. هي خجلانه خجلانه. لا ما تخجلي، دروك كيما هكا جماعة انا فاني ندير لكم خاوتي وخواتاتي، وشوفوا تشوفوا سهير شابه على الاخرى كاينه ولا ما كاينش؟ هما كل واحد تعرف شو؟ ما عندي ما نقول عليك. جمعه. نعم. سهير احلى من التيك توك ب 100 مرة. انا عارف. والله انا كثير انصدمت لما شفته. جميلة؟ ايه ما شاء الله. منيحة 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 من كل شيء، من كل النواحي، من كل النواحي. يعني انت ما عاد فينك تجيب اثنين تانيات علينا، خلص. من الشمال والشرق والجنوب والغرب. ايوه من كل شيء. وانا شو يعني قاعد كافي الحمد لله. يعني ما شاء الله عليها في الواقع، هلا طويلة، الله الله، الشعر الاصفر، سمراء، واحدة سمراء واحدة بيضاء. انت مو مضيع، اخذ اثنين، واحدة سمراء وواحدة بيضاء. منيح، تخصني واحدة قحطانيه، دبروها لي. لا ما في. ممنوع. يعني عندما نسافر عندكم يعني نلتقي بكم في الاثنين، واحدة تقعد من هون وواحدة من هون. نحن حنخليك هون بالنص. منيح. أنا الآن أني أتخيل نفسي أنا هناك. سهير رافيك القمر. تخاف شي. أنا مقملة بيك. لا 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 لا، احنا الجزائريين يعني كي نبغوا نهضروا ولا نبغوا نديروا حاجة نخبشوا، معروفين احنا الجزائريين، احنا معروفين. والله العظيم. شوف ونقول لك هذا وعد مني. ايه ايام نكون عندكم ان شاء الله. يلا نحن ناطرين. انتظروني بفارغ الصبر. في انتظارك. بس شوف ترى انا وهي نحن قاعدين هلا، بس نحن عم نتابعك، يعني نحن فتحنا هلا بس لنشوف لحتى انت تشوفنا وتتبارك. هي كانت واحدة من الخليج وقالت لي ابو جمعه اعطيني ال numéro. الفارو شكرا. قالت لي ابو جمعه اعطيني ال numéro، قلت لها لا انا ما نخدع ابدا والله، وشهدوا علي وربي شهد علي، والله لا قلتها لها هذه الكلمة، والله قلت انا ما نخدع. ماشي ايه صح، سمعت قد ما نحن سمعناك. لا قلت انا ما نخدعش، قلت لها انا ما نخدع، وقلت لها ما نديش ال numéro، وهي ولا تقول لي ال numéro ال numéro، قلت لها je ne connais pas، انا ما احتاجش numéro، عندي النوامر تاوعي، انا نزيد numéro على روحي انايا. ما سالتك على السناب؟ الفارو شكرا خويا. انا مشان سالتيني على السناب. الاسنان؟ ايوه الاسنان. ما مضرني الاسنان، اسناني انا ما مضر من الاسنان. في ناس عم تسال على الاسنان، الاسنان. الاصفر. كيف؟ على الاصفر، هو قال لها انه هو عنده الاصفر. ايه، اسناني صفرين شوي اكيد والله، إيه. اللون الاصفر اللي في اسناني. عندك لون اصفر باسنانك؟ ايه، شويه مسوسين شوي، إيه. لا، انا بس بيهم نشوف فيهم بيوضة عم لا، يلمشوا. لا، لا. الفارو شكرا. لا لا، شويه مسوسين شوي. هي قالت لي دروك، قالت لي اسنان. اه يا ابو جمعه، شاركت. شو قصة روزي يا ابو جمعة؟ شو قصة روزي؟ انا روزي نلعب. روزي روزي. انا روزي نطلع معاها ونلعب معاها فقط. انا ما قلت لها اعطيني ال numéro ولا هذه يعني ولا ها. هذه جديده في الساحه تاعنا. لا لا، والله ما تسعى حاجه، حاسبيني بربي. شوفي موراك وحده والله ما درتها. هذه هاله كي شغل هاكي تعرفي يتيمه وكاع، وبالاذن تاعك، ما رحت جبتها من راسي، بالاذن تاعك. انا يولوا مساكين، وحده مسكينه وحده يتيمه. روزي هذه وشنو؟ هذه وحده وخلاص، بصح ما دومانديتهاش. لا لا، والله ما دومانديتهاش، والله ما دومانديتها. عليكم بال comment عم يقولوا تقدم لك. شوفي شوفي، هاي سهير، انا شوفي، انا بنقر لك الحقيقه درك، نقر لك الحقيقه. انا كنت ندوماندي فيها كي شغل يعني نقجر معاها، نزعق معاها. يعني مش دومانديتها من قلبي. الوحيده اللي دومانديتها من قلبي هي انتيا. OK. انا كأنه طلعت برا. لا لا، انت ها قبلنا فيك. لا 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 يا هلا، انا مانيش عليك انت. سهير هي ما تفهمش الكلام تاعنا تاع الجزائر. ممكن تقول لك هم يلخروني ولا، فهميها انت بعدين، فهميها سهير. انا شايفتك ايه. هاي تشوف. يا حاو، هو انت لا ما تقولي شيء. سهير. هذه ولا عاقله وانسانه ما شاء الله عليها، وما عندنا ما نقولوا عليها. اتهلي فيها، وهي ضيفه عندك، وهي ما دام راهي ضيفه عندك راهي كي شغل ضيفه عندي انا. والله اهلا ومرحبا، ديريها فوق راسك وتهلي فيها. ناقصك شيء يا قلبي؟ تعالي، ناقصك شيء؟ ابدا، ناقصنا بس بو جمعة. قصرنا انا معك. هون، انا معكم، انا معكم. اسمعي اسمعي، نقول لكم في الحب اذا كانت المسافه بعيده لكن في القلب انتم قريبه. ما تشوفي للمسافه البعد، لا. كاين اللي عنده يعني حبيبته ولا زوجته ولا في الجزائر، هو مهاجر ده خارج البلد، يعني بعيد عنها كل البعد، لكن في القلب قريبه. في القلب، في القلب، ايه. ايه، فهمتي هذه كيف؟ زعما شو نقول لك، بعيد على العين بعيد على القلب. لا لا، بصح حنا رانا نتشوفوا. هما يقولوا. هذا كان نشوفيك راكي تشوفي فيا. ها؟ انا كي داير راني بعيد عن القلب، ماني الا راه انت راكي مبعدتني، ديك حاجه واحده اخرى. واش بعداتك يا ستي من جهتك؟ لا، انا من جهتي كيما بكري وكيما العاده، وعمري لا ندور عليك ولا نخدعك ولا ندير عليك حاجه مش مليحه، وما نديرش حاجه غير كانت بالرضا تاعك. اه يا ربي، سمعتي؟ عم نتعلم. ما شو انا الاولى يعني، فلازم انا برضه. صح. فيها خير ان شاء الله. ان شاء الله فيها خير. حتى قالوا لي البارح شحال من مع من كان مطول البارح؟ ها ها. ها. نحن بدنا نقول لك شيء. شو الشيء هذا؟ قولي. ها؟ وهذا خرجوا شتيت كبار هذا. نحن بدنا نقول لك نصرح شغله انا وسهير. كيف؟ بدنا نصرح شغله انا وسهير. حابه تقول لك حاجه. اتفضلي. انا نيابه عنا، فنحن حنصرح لك انه نحن كثير بنحبك ومنغار عليك. ما نحب نشوفك مع بنات. وما بنحب نشوفك مع بنات تانيين غيرنا ابدا. سهير، هذه صح راكي تقولي فيها ولا هي الترجمانه تاعك؟ انا اللي نترجم لها باش تهدر. هي عم تترجم وانا عم بحكي. انا ماني يعني كي نلعب مع البنات ما تكون عندكم نيه ناقصه يعني وتقولوا بوجمعه راح معاهم هباء منثورا، لا. مش كل جولة بسمع فيها كلمة ال numéro، مين اللي يطلب ال numéro؟ شكون اللي يطلب ال numéro؟ هن عم يطلبوا منك ال numéro؟ لا. هم يطلبون مني ال numéro، انا ماني نطلب منهم، وانا ما نقدر نقول لها ما تقولي ليش على ال numéro. عيبك الا شتيني انا عطيتو لها. ما عطيت حدا ال numéro ابدا. ولا واحد اعطيتها ال numéro تاعي. انت عندك ال numéro تبعه؟ جمعة عم تسأل. لاني عم تشوفه مشغول هاي الايام، ببعث له ما يرد. والله ماني مشغول. اسمعي الهالة. نعم. اعطيها تفتش numéro تليفونك. okay، هلا بعطيها ال numéro التليفون تبعي. اعطيها. انا كي قلت لك سهير انا ثقه، ما تعمري راسك من جهتي، وشوفي وتاكدي. خلاص. بعدين انا وانتي ما لو اعطانا ال numéro انا وياكي متعادلين. لا حبيبتي. لا، خلي سهير تشوف. شوف نحن موافقين. سهير هي اللي تحكم عليا. قول قولي له يطلع مع البنات بس ما يعطينا ال numéro. لا، ما بيعطي. ان شاء الله ما نزيدش نعاود، ما نزيدش نعطيها. انا عندي ثقة فيه، ثقة عمياء. يلا ماشي بو اديني جمعة. الثقة العمياء، ما تعمري راسك عني. ايه خلاص. وجمعك هيا. مليح؟ ها؟ مليح. انا كي درت راني، انا كشو راني دهشان، ما نكذبش عليك. كي شغل فاجعتوني، ما امنتش على بالك. والله ما امنت، والله ما امنت. امن امن، نحن عم نحكي فيك بالخير. كاش نهار نسيب رويده فما. يا درا شكون اللي حيلعب براسها؟ هلا. لمين؟ رويدة. انه بدك رويدة تجي؟ لا، انا ما قلت كاش نهار نسيبها ثم عندكم، يعني انا ما قلت لك تجيبيها ولا ما تجيبيهاش، انا ما كان ما دخلني. ايه خلص، انت خليك، انت ما تتدخل، نحن بنحب نعمل لك كل مرة مفاجآت، المرة الجاية بنجيب رويدة معنا. يا سما انت راك راح ديري crise cardiaque. انا ها سما انا كاش نهار نطيح انا نموت في ال live قدام الناس. عند الشر. بعد عليها. الشر، لا ما ايه، راكم كل خطره تخرجوا لي يعني بهالدم. كل جمعة. المرة اللي فاتت اعتصتكم في ثلاثة، هذا الخطرة اعتصتها عندك في الخيمة. ايه خيتي، وكيف وانا كي بغيتني كاش نهار نموت بقلبي ولا؟ سلامة قلبك. اه سهير، لا لا. نحاول ندير الخطة اللي قلت لها. بسبوس بده يلعب دايرة، خلي بسبوس. هذيك هي، تفضلي. بسبوس تلعب مع ابو جمعة بس. اهلا. حبيبي يا ابو جمعة، احلى وازين هنا في العالم. اهلا بيك. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. ابو جمعة وينك؟ اني هون. طب اخويا انستك بالتحفونة هنا. والله الحمد لله. جيبوا لنا رابع، هاي صليوا على النبي، جيبوا لنا رابع هاي. الرابع وين نسيبوه؟ يا سيب وين نحب. هلا صباح زيستي، كيفك؟ شو اخبارك؟ كيفك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ شلونك؟ شلونك يا حبيبي؟ شو انستك بالتحفونة اللي بحذاك، ما شاء الله عليها. الغنجة غنجة اللي بحذاك غنجة. حبيبتي يا غنجة، thank you. بوزينك. جيبوا رفيقة بيه إيه. قلت لك باش ناخوهم لجينا بالكل. رفيق يلعب الولاد، رفيق يلعب. رفيق يلعب الولاد، رفيق يلعب الولاد، رفيق يلعب. كم سو مرتاجو خوتي، كم سوني مرتاجوني. انا جبت لك. كيفكم؟ هاي رويدة، هاي رويدة، هاي. لا والله. هاي رودا، روداج، هاي يا روداج. ابو جمعة كيفك؟ رويدة، حيك يا رويدة، حيك يا رويدة، حبيبتي رويدة. اهلا. مين مع مين؟ انا مع روداج، انا معك انت يا هلا، انا مع هلا، مع ابو الجمعة صاحبي تسيري. الاولاد وحدهم والبنات وحدهم. okay صارت هيك. الاولاد تكبيس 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 تكبيس. هاي تكبيس لنا تكبيس. هاي تكبيس حبايبي. ما تنساش الاولاد تكبيس، فهمت؟ حيك يا اهل الجزائر واحلى جزائرية، فهمت؟ احلى جزائرية، احلى اهل الخليج، احلى لبنان، احلى رويده، نموت عليك واحلى هذا، فهمت؟ yes. هذه اول مرة نلعب صح؟ كمسوا بارتاجو، كمسوا كمسوا. يا بنت انا وخدتني برج ربي وساعد والايام. طهر كان طهر. يا من ترى وقتها برج ربي. يساعد والايام يفرح قلبي كل تطلع يا يما قلبي. احلى لسه تصير هي بوجمعة، احلى لسه تصير واحلى تسيريه. لا انت راك تخدم لي في الدوامات تاوعي، راك تخرب لي فيهم. شنو قلت لي؟ هذو كاع الدوامات تاوعي راك تخرب لي فيهم. يا دي احلى جزيريه واحلى امه محمد. يا صح، معلش معلش معلش. انا غير نساعد. نرجع. ربي البارو خويا. الدبل يا خالتي الدبل. ورد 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 مقلوب ولاد. حاي الله يحفظك دوب. حيك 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 حيك. تكبيس الشير حبايبي. موران فارس سارة وسام. البارو خويا بارك الله فيك. يا صوم. سامح تشجعين برشلونة؟ باكر راح انزل فيديو على برشلونة صفحتي. ساعد الايام يفرح قلبي تقول بالله يا يما بقربي. حيك يا كيلو. دوك خويا حيك. حيك يا حمى، حيك يا احلى. حيك يا دياب. احلى ناس، احلى ناس، حيك. احلى ناس تزير واحلى ناس تونس دولي. ريمو الفارو. احلى ناس تونس. حيك يا الفارو، حيك حيك يا الفارو. لولاد تجيبي. يا أخي بارك الله فيك. يوفقك ربي يا توفيق. حيك يا دوك، حيك حيك يا بارك توفيق. الله فيك. حيك يا توفيق. حيك يا كيمو، يا بوزينك يا كيمو. مريا كيمو الولاد احلى. الفارو صاحبي بارك الله فيك الفارو. حيك حيك بيك ريسبي. ايتوان بارك حيك الله بيك فيك. ريسبي يا بوزين. شهاب بارك الله حيك فيك. بيك ريسبي. شكرا يا شهاب. شكرا انيس انيس خيرو بارك الله فيك. الفارو شكرا شكرا الف شكر بارك الله فيكم خاوتي. شكرا لكم. سيدنا ابو حميد حمى يا بوزين. واحلى ميسا. واحلى بيك ريسبي، احلى بيك ريسبي. تحية مدريد يا مدريد، خلينا ببرشلونة. باز برشلونة اللي مدريد. الفارو خويا والله كفو يا الفارو. ضيفوه الفارو، ضيفوه خاوتي، ضيفوه. شكرا رشدي. حيك يا امين، حيك يا امين. الفارو بارك الله فيك يا الفارو، بارك الله فيك، يعطيك الخير والعافية يا الفارو. احلى الزير، احلى ناس الجزائر، واحلى ام، احلى ناس المغرب، احلى وليد الجزائر، بناف. احلى المغرب، احلى قطر، بارك الله فيك الفارو، بارك الله فيك. احلى ليبيا، احلى الكويت. احلى الجزائر. الفارو بارك الله فيك الفارو خويا، شكرا لك الفارو، شكرا شكرا شكرا. تكميس خاوتي، تكميس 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 تكميس. étoile ارحب étoile. هايك مستر واو موسى. مرحبا باو. الولاد الناس الكل احلى big، احلى big respect. شكرا لكل الداعمين والمكمسين، شكرا لكم. big respect الفارو كيمو رياض الله يحفظك الفارو كيمو، الله يحفظك رياض، الله يحفظك شياب، الله يحفظك قرين، الله يحفظك توقي توفيق الفارو امينو دي جي في هاي يحيى، كيمو بارك الله الولاد كيمو فيكم. هز box، الولاد كيمو هز box، الولاد كلكم بارك الله فيكم، يعطيكم الخير والعافية. شكرا ممرجين، شكرا كلكم بارك الله فيكم، يعطيكم الخير والعافية اصحاب thank you المكبسين، ميرسي لكم. شكرا شكرا الف شكر. خيك يا رب الهود، خيك يا رب الهود، ارحم يا رب الهود، ارحم يا رب الهود، ارحم يا رب الهود. شكرا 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 شكرا، بارك الله فيكم. هلا هلا يا احلى وازين هلا في العالم. عمري يا بسبوس. روداج رودينا رويدا يا عم بوزينك. هلا هلا رويدا، هلا رويدا، هلا هلا. هذه الجولة الثانية okay الحمد لله. كيفك انت؟ بو جمعه يا عم بو حبك واحلى ناس الجزيريه احلى. هيا صاحبي هيا، انت راك تخرب لي في المقاشر بصح معلش. شنو المهم سهير مازال ما خربش فيها، انا غير حق سهير النضلي. بارك الله فيكم كنيسة. يلو ورد يا محمد ورد حبيبي ورد، يلو ارحب يا تونسي، ارحب يا تونسي، حاجك يا المخفي حاجك. شكرا لكم بارك الله فيكم. في ال triple، في ال triple الولاد، في ال triple الولاد نلعب على ال top. ما نعرفش مازلت بعيد، mais اللي يدز معايا يرحم والديك فهمت. اضرب اضرب عليا، اضرب عليا، اضرب على خوتي، اضرب عليا. حيك يا زمان. بال double الولاد، بال double الولاد، بال double الولاد، بال triple، بال triple الولاد، بال triple، بال triple، بال triple. حيك يا كيمو، يا كيمو عندك box، يا كيمو عندك box، كيك حيك يا كيك، حيك يا كيك، هبط ال box يا كيمو، هبط السويكس، هبط ال box يا كيمو، هبط ال box. من عين الفام واحلى فام. يرحمها من لسه وأخباره. شكرا لكم. حيك يا عيبة يا مولودية شكرا مولودية، شكرا box يا كيك، هبط عند يا كيمو، هبط ال box. الدين بارك الله فيك. ريمو الفارو. بارك الله فيك خويا الفارو، والله كوم خويا الفارو، niveau الفارو. وانا بعد اموت عليكم. حيك يا عبدك، هيا عمك، هيك يا ولد فيروس، حيك يا ولد فيروس، هيك يا ولد فيروس، يا ولد سلمان، احلى ماينا الولاد فرشيش الغالي. الفارو. البوس خليه بعد صاحبي بالرسمي كيمو شيك فام موت على لي فام. يعني ما دير معاهم. Moi, quelqu'un que j'aime beaucoup les femmes. Moi, j'aime beaucoup les femmes. أحلى منال عمار ولاد، أحلى منال عمار ولاد. حط غنى تونسي. حط غنى تونسي. لا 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 لا. حافظ كل الاغاني انت. حبك ايه، حبك ايه. حيك يا ستيلا، يا ستيلا، حيك يا ستيلا، حيك. حيك يا ستيلا، حيك يا ستيلا. الضعف منك ايه. يا نقطة ضعفي في حياتي، يا شيل عمري في ذاتي في كل حي. ارحب يا بيك، ارحب يا بيك، ارحب يا بيك، ارحب يا بيك، ارحب ارحب. تبقى بالليل والسهر طالع لك حتى بالسهر. ارحب يا بيك يا ابو زينك يا بيك، الناس كلها تبني بيك. ارحب يا ستيلا، ارحب يا سلتيا يا ستيلا، ارحب يا ستيلا، ارحب يا بيك، الناس كلها تبني بيك الولاد، الناس كلها تبني بيك. جيبوني تاع مين نقول الولاد؟ جيبوني كيمو الولاد، جيبوني كيمو، جيبوني محمد، جيبوني حمدي كيا ولد ميلود، جيبوني احمد، جيبوني big respect واحلى big respect، جيبوني او اخ ان وايمن وشوقي وستيلا والعسل، جيبوهم لي الولاد، جيبوهم لي الولاد. قاعد نرمر اعمل لي والجماعة كاع، مولوديه وجمال وحكيم يلو محمد بن زاد وعزوز، شكرا لكم الممنتجين اصحاب الورود. يا هلا هلا وسهلا بك يا هلا. يا ميت اهلا وسهلا بك يا هلا. بوس عم تعلمني، قالت لي يزي على الجيران. يزي على الجيران، ça veut dire يزي على الجيران، بنت الجيران. السلام عليكم. الاغنية المصرية. بنت خليك جمعه، خليك. خليك. انا رايح، انا رايح، انا ما نقدر نقعد هون. برا ما عادش. هذا الكلام.